انا دا اشوفك بدون لا حذاء ولا شيء. إي تمشي والله. طول الطريق؟ اي والله، لا الطريق ان شاء الله للعباس. انت نادر تمشي بدون. اي والله، اي والله نادر. ان شاء الله اريده يعطيني مراد البلدين. ان شاء الله ما يقصر ابو فاضل. وانا جاي من بغداد من الفضيلة، والله وكيل الله وكيل طلعت من البيت حافي، ذبيت نعالي بالبيت وطلعت من البيت حافي، واحنا بيتنا جوا وهاي السيارات يا بصعد يتوسلون بي، يا بصعد دخيل الله، قلت لهم لا ما لا ما نادر، قلت لهم نادر امشي هيك، والله من الفضيلة ولا جاي طلعت. ما شاء الله، ان شاء الله توصل بالسلامة. على اهل البيت. الله يحفظك. الستر والعويفه ان شاء الله. الكل احبابنا بحق محمد. ان شاء الله. هذا هو العشق الحسيني اكيد، زار جاي حافي الاقدام الى تاسيا باهل البيت سلام الله عليهم. سيده زينب بالسبي كانت سلام الله عليها.